عدنا إليكم بالموسم الخامس من كلاب الأدب الشاردة. قبل ذلك دعونا نتذكر آخر الأحداث. تحركت فرقة اضمحلال الملائكة وقامت بسرقة صفحة من كتاب القدر، صفحة تحقق كل ما يكتب فيها. السطور الأولى جعلت من كلاب الأدب أو الوكالة مجرمة عالمية ليصبح اضمحلال الملائكة للعالم. لأجل ذلك تحركت فرقة كلاب الصيد، مجموعة من أخطر الموهوبين للإمساك بالوكالة. سقط كونيكيدا وتدخلت المافيا للتحالف مع الوكالة. ليست وحدها، بل أنجو رئيس قسم العمليات الخاص أيضا. لديهم 10 أيام حتى نهاية العالم، وانتهت كل خطط الإنقاذ. يا ترى إلى أي مدى ستصل خطة دازاي؟ تذكرنا الأحداث، ولو أنت جديد شاهد الملخص كاملا. بداية مع الموسم الخامس، كونيكيدا حي يرزق أمام التلفاز يشاهد الناس تموت إثر انفجارات العمولات. نجا بفضل استخدام تيتشو كدرع من القنبلة. جونو يطرح عرضه ضم كونيكيدا لكلاب الصيد مقابل المساعدة القبض على أعضاء الوكالة. بالطبع لن يقبل كونيكيدا بالعرض، لكن ماذا سيفعل الآن دون يديه؟ على الجانب الآخر اقترح أتسوشي البحث عن دلائل أخرى غير سيجما، لكن وقت كونيكيدا على مشارف الانتهاء. سيجما نجا من السقوط من الكازينو، نيكولاي من أنقذه، لكن طبعا لديه بعض الطلبات منه. سأقتل فيودور بسبب اكتشافه طريقة تفكيري، وأنت من سيكتشف قدرته الخاصة. سيجما يمتلك نفس الدافع، لذا عندما لمسه أتسوشي سابقا نقل له مكان صفحة القدر. إنها الآن بحوزة قائد اضمحلال الملائكة كاموي. لقد كسر قفل زنزانة كونيكيدا ودخل كاموي إليه. إنه بصدد تنفيذ عمليات اغتيال، وشعر أتسوشي بنيته هذه. تمكن من كونيكيدا ونجح بخطف يوسانو أيضا. استمر مع كاتاي وصولا للقائد فوكوزاوا. إنها خطة دازاي، ترك الإنسان الخارق الذي يتعدى حتى الموهوبين. الرجل الأقوى في وكالة التحقيق حرا. نعم، الرامبو لا غيره. سبق كاموي بخطته وأنقذ الأعضاء المستهدفين من اغتياله. لم يصب بالرصاص ببداية الفوضى ونجح بالهرب. استغل قناص كونيكيدا ورمى غازا لنشله، واستخدم خدعة سيارة كهربائية من أجل يوسانو. ولكاتاي استعان بغريمه بوي لسحبه إلى روايته. صدر أمر القائد: أحبطوا هذه العملية. بعيدا الصحفيون ووسائل الإعلام لم تعلم حتى الآن دوافع الوكالة لتدمير العالم. أوبا، الرامبو بينهم ولديه بعض الكلام لهم. خرج ببث حي على هواء البلاد. ما السبب خلف هجماتكم الإرهابية؟ أطفئت الأضواء وشغل فيديو العملية. لقد لفقت التهمة للوكالة وجعلت إرهابية. لهذا صنع رامبو نسخا عديدة كدليل للبراءة، بصمات وخصل شعر وغيرها من موقع الجريمة بين أيديكم الآن. جعلت قوة الصفحة الجميع لا يؤمنون ببراءة الوكالة. إنها صفحة تحقق كل ما يكتب فيها، لذلك ستجدون كل الملفات بسلات القمامة. لدي كلام أخير للعالم: لا تفكروا بعقولكم، بل فكروا بأرواحكم. لقد أنقذت العديد منكم آخر 12 عام. هل سأكون غبيا لوضع خطة تجعلني إرهابيا؟ مع ذلك ألقي القبض عليه، لكن ليس طويلا. انقسمت قوة البلاد العسكرية بين جاهل وداعم لبراءة الوكالة. لقد لم شمل أعضاء الوكالة مجددا. وعلى جانب آخر ستنشأ منظمة مكافحة إرهاب. إنه طلب من الأمم المتحدة لقائد كلاب الصيد: أنت من سيقود هذا الجيش. لكن باقي الدول لن توافق على بناء جيش ليس له انتماء. اقتحم أوتش الاجتماع وهدأ النفوس. الشخصية التي يثق بها الجميع ستقود هذا الجيش، جيش البشرية. أنهى خطابه وعاد لغرفته. رامبو على الأريكة عنده، منحه 5 دقائق لإقناعه. فوكوزاوا من أرسله. لم يتبقى سوى 6 أيام لمنع قائد الملائكة كاموي، لذا منحنا مساعدتك يا أوتشي. رفض، لكن أنا أثق بك مهما كان رأيك. لان قلب قائد كلاب الصيد واستعد للرحيل مع أتسوشي ورامبو. أطلقت صفارة الرحيل وأمس بعرض البحر، لكن من يكون كاموي؟ وضع نظاراته كما العادة وغاص بالتفكير. ربط كل ما لديه وتوصل للعقل المدبر. كاموي نفسه قائد كلاب الصيد. فوكوتشي أوتشي كيف سيهرب بعدما علم أوتشي هويته الحقيقية؟ تقدم ببطء وأشعل إشارة دخانية. كاد أن يقتل أتسوشي لولا تحرك رامبو. لقد دخل إلى الرواية وصار بمفرده أمام الطاغية
شخصية أوتشي. لماذا تفعل ذلك بالإضافة كونك صديق فوكوزاوا؟ لم يخض ويلات الحروب وتباعدت طرقنا. عرض عليه صفحة القدر. إن نجحت بأخذها مني سينتهي كل شيء. اتخذ وضعيته لكن قطع ساقه بلمح البصر. نسي ما أخبره رامبو بشأن قدرته، إنها ترفع من قوة أي سلاح يستخدمه 100 ضعف. كيف سينجو أتسوشي أمام جبروت هذا الوحش؟ أنا خائف، لست من الألم أو من الموت بل من الوحدة. لا يا أتسوشي، لست وحدك هنا. لقد طلب دازاي من أكوتاغاوا قبل أسبوعين من وقوع الحادثة المساعدة. أنقذ الوكالة واحمي أتسوشي من الخطر. وها هو الآن يضع كتفه مع كتف أتسوشي. انقلبت الطاولة ودقت طبول المعركة. اندفع أكوتاغاوا وطلق ضربة من أوتشي. مجرد قطعة حديد كادت أن تشطره لأشلاء. صد الأخرى وتوجه لقطعه. أنقذه أتسوشي من حد سيفه للأسفل. إنها فرصتهم لإنشاء اندماج كما حصل مع آخر قتال ضد فيودور. لن يكون لديهما سوى ضربة لا غير للإطاحة به، ومن ثم سيعلم بشأن قوتهما. بعدها سيهربان بغواصة ويسحبونه للماء. سيحدون حركته وينالون منه نهائيا. هوبا، فشلت كل خططهم. تعاليا وقاتلاني أيها الجروان الصغيران. تفرقا مع تحول كامل. لا يوجد أدنى فرصة أمام قوته. لم يبذل أدنى جهد لإبعادهم عنه. سينتقل المستوى لشيء أكثر فتكا. رمى سيفه واستدعى واحدا أشد خطورة. سلاح صنع من قرون. نال من أكوتاغاوا دون أن يرمش بتاتا. وقع الدور على أتسوشي وخرج من أحشائه. إنه سيف الزمكان، يستطيع أن يرسل نصله إلى أي مكان بالفضاء. وما بالك بوضع قدرة المضاعفة الخاصة به؟ يبدو أن معركتهما وصلت نهايتها. أكوتاغاوا، لما لا تصبح تلميذي؟ عن ماذا تتحدث؟ لن يستبدل أي أحد دازاي، لكني سأدربك وأعيدك له. الآن قم واقتل النمر، إنه أملك الوحيد للنجاة. وقف، واليوم هو موعد القتال الذي اتفقا عليه من 6 أشهر. لما أنت مهووس بي؟ وقت قصير فأنا أعاني من مرض برئتي. كان له ذلك وقلصت المسافة بينهما. أوقع به واندمج بالتحول المخطط له. نصب الكمين وقطع ذراعيه وأمسى على مشارف الهلاك. مات وأخذ الصفحة منه. لكن هناك شيء غريب، لما سيفه مقطوع وأنا لم أمسه حتى؟ يا رباه، عاد الوقت للوراء ومنع هذا الهجوم القاضي. ماذا فعلت؟ السؤال يا غبي، كيف أنقذت العالم مرات عديدة؟ سيفي هو سيف زمكاني، نصله ينتقل عبر الفضاء وكذلك عبر الزمان. هزمتماني بالفعل، وقبل ذلك قطع الوقت وأصبح نصركما بدون جدوى. لقد محيته. أقدم أكوتاغاوا على خطة أخيرة للهرب. لا مفر من قدرته المرعبة. أعاد الزمن، أعاده وقطع عنق أكوتاغاوا قبل أي حركة منه. قام أكوتاغاوا بالتضحية بنفسه من أجل خلق فرصة هرب لأتسوشي. حضر حراس السفينة وأعاقوا مطاردة أوتشي للغواصة. نجا ووصل للشاطئ، وعلى السفينة أحضر أوتشي تابوتا يرقد به مصاص دماء نال منه سابقا. أمر برام بإعادة إحياء أكوتاغاوا كمصاص دماء. أطلق سراحه بالمدينة وحول هيغوتشي لمصاصة دماء، وأتت بدورها تحويل السحلية السوداء كذلك. انتشرت العدوى كالنار بالهشيم على نطاق واسع وما زالت مستمرة. شك كلاب الصيد يحوم حول كلاب الأدب وراء هذه الفعلة، لكن تاتشيهارا يشك بشخص آخر وهو يطلب الإذن بالتحقيق بالقضية. رفض أوتشي اقتراحه مباشرة ليعاود المحاولة بتسليم الفيديو الذي شاهده بالكازينو للشرطة. قلق أوتشي وطلب توصيل الذاكرة لياسوي فهو أحد معارفه. خرج أوتشي وكلف برام بتحويل ياسوي ونائبه. وصل تاتشيهارا للمكان. الذاكرة التي أعطاه إياها هي جهاز تعقب. استنتج كون قائده مفتعل الخراب من زعيم المافيا ليطلب منه أن يكون عميلا مزدوجا لديه. فكرة جهاز التعقب فكرته بإضافة مسجل يسمع لدى الشرطة الآن. سينفذ أمر الزعيم ويقتل العدو. رمى سيفه عليه ليخرج خاصته. سيقطع ماضيه ويقتله، لكن إلى أين؟ تاتشيهارا قدرته التحكم بالمعدن، أي أنه الدواء لأوتشي. باغته بالسيف المرمي وسلبه سيف الزمكان. قذف السيف بسرعة الرصاص، صده. إذن دعنا نرى كيف ستصد أصغر الشظايا يا متفاخر. دخلت بعضها بالفعل، ومسألة وقت حتى تمزق قلبه ودماغه. يحاول الهرب ليضع المزيد من الشظايا داخله. لا، لقد استدرجه وطعنه، لكن كيف؟ نجح بإرسال جزء صغير من سيفه للماضي. بذلك كانت إشارة تحذيرية له، وقام بطعن الفضاء الذي وقف واستدرجه إليه. ما اكتفى وسلبه عينيه. خطته تحويل العالم لمصاصي دماء تحت إمرته.
سيستغرق 4 أيام لتحويل نصف جيوش العالم. هذا مستحيل بالطبع، لسوء الحظ قدرة المضاعفة لأوتشي ستفعلها. مع الأسف ضم تاتشيهارا لصفوف جيشه. 4 أيام تمر وتفشي العدوى تمكن من أغلب دول العالم. استنفرت القيادات العليا. سنستدعي قائد فرسان نظام برج الساعة. إصدار أمر واحد: سلاح القدرة الخاصة. كذلك أقيم اجتماع للوكالة. هدف أوتشي سلاح قدرة خاصة مشؤوم يتحكم بالعقول. النظام الواحد، قدرة تشبه قدرة فوكوزاوا، تستطيع التحكم بأتباعه وكأنهم جزء من جسده. سيسيطر على جيوش العالم لقتل كل مصاصي الدماء. بعدها سيكون البطل المنقذ ويسيطر على العالم ببساطة. لديهم 12 ساعة قبل أن يصل له. الأمل الوحيد لمنعه أخذ النظام الواحد قبله بعيدا بالمطار. قام جونو بإيقاع آيا أرضا. كونيكيدا أنقذ آيا سابقا آخر الموسم الثاني. صراحة لا أذكر أني وضعت قصتها. عموما إنها صديقة للوكالة. جونو مستعد لقدوم الوكالة لأخذ الشحنة الحقيقية هنا. جونو قلق بشأن تحول المطار لأرض معركة، ويقترح أخذ معارف الوكالة رهائن. نعم، آيا ارتعش قلبها وسمع جونو ذلك. بدأ بإخافتها وأوقفه تيتشو. حضر أوتشي وطلب الحديث مع جونو. انفردا وأراه برام مصاص الدماء. أنا العقل المدبر لكل المصائب. جونو، هل أنت مهتم بمساعدتي؟ رغم كونك مجرما سابقا أريدك اغتيال أعضاء الوكالة، فتوجد نقطة ضعف قاتلة. أجل، برام نفسه إن قتل لن تصل أي أوامر لمصاصي الدماء. سيصنعون تمويها أخذ النظام الواحد لتغطية الخطة الأساسية قتله. أوتشي مدرك لخطتهم ويطلب من جونو حماية برام. قبل جونو بالمهمة ولم تمر لحظات حتى غدره. أنت من علمني السعادة بإنقاذ الناس، لذا ستدفع الثمن الآن. استخدم السيف وعاد للماضي لحماية نفسه. وجه ضربة عليه، لكن قدرة جونو تفكيك جسده. سيرحل لإخبار العالم بهويته كونه محل ثقة لهم. جونو يا أحمق، أوتشي بالتأكيد وضع إجراءات احترازية تحسبا لهكذا سيناريو. الباب مسدود. حسنا، دعنا نهرب من فتحات التهوية. للتخلص من الغبار علينا إحراقه. لم يستطع المقاومة وعاد لشكله. لا، لقد تلقى العدوى من أكوتاغوا الآن. هزم جونو لكن كان مدركا هويته من آخر اجتماع. سمع نبضات قلب تاتشيهارا وكذلك قلبه، لذا وضع خطة بديلة بحالة هزمه. بينما وكان يخيف آيا أعطاها ورقة: اتبعيني بحذر إن كنت تؤمنين ببراءة الوكالة. أخرجت هاتفها لالتقاط صورة. ارتكبت خطأ لا يغتفر. لقد فضحها وميض ضوء الهاتف. لن تستطيع الهرب من بطشه الآن. استطاعت المراوغة بينما وكسر النافذة، لكن لم تخرج لبر الأمان بعد. سيقضى عليها بلا شك. لم يعثر عليها أبدا بأي مكان بالغرفة. الطائرة الناقلة تقترب وأتسوشي محتار كيف سيوقف النقل. رامبو لها: علينا إقناعهم أن التوصيل خطر للغاية وعليهم الانسحاب. لكن كيف؟ فجر إحدى ناقلات الوقود على المدرج. يحاول أوتشي الاتصال بالخارج لكن يوجد تشويش. فضل ترك الغرفة وبذلك زرعت سوسة الخوف وسترحل الطائرة. السؤال الأكبر: أين اختبأت آيا؟ ازداد الوضع سوءا لأنها بين أحضان برام بالتابوت. تم إجبار أوتشي البقاء لحماية برام الآن، لكن رامبو قلق بشأن طرف ثالث. تدخل بالفعل وسمم طاقم الطائرة. الشيطان فيودر لا غيره. الطائرة تفقد ارتفاعها وتقترب أكثر فأكثر بهبوط حر إلى الأرض. تدخلت كلاب الصيد لمنعها. لوح تيتشو بسيفه وقام بتقطيع الطائرة لأشلاء وقطع صغيرة. استعاد أوتشي النظام الواحد. لقد خسرت الوكالة أمام سهوها أخذ الحيطة من فيودر. النظام الواحد بحوزة أوتشي، لكنه لا يفتح. لكل داء دواء يا سادة. تحرك دازاي من خلال أنجو. لن يفتح النظام الواحد قبل أن تهاجم قوات مصاصي الدماء. أقنعهم بذلك من خلال الكذب. القائد تانيدا من وجه الأمر بعيدا لدى العقول المدبرة. وصل نيكولاي وأخرجهما من السجن المعزول. نيكولاي هنا لقتل فيودور. لحسن الحظ لا توجد أي نوايا قتل لدى برام، بل رحبت آيا به. أوتشي يتملكه الغضب وسيشرع لإطلاق مصاصي الدماء. سيدفع القيادات العليا منحه إذن استخدام النظام الواحد. كيف سيفعلها إن كان برام مفقود؟ لن يستطيع أمر مصاصي الدماء التحرك بدونه. نيكولاي سيدع أحدهما يهرب. أعطاهما حقنا ستقتلهم خلال نصف ساعة، ومن يخرج أولا سيمنحه الترياق. بعبارة أخرى، ناج واحد سيخرج بعد نصف ساعة من الآن. فعلها المجنونان وغرسا الحقن.
حاولت آيا طلب المساعدة من برام، لا يود ذلك، وقامت بسحب السيف منه. بالواقع السيف مغروس مباشرة بدماغه، أي إن سحب سيموت مباشرة. آيا لا تمتلك أي قدرة خاصة بلا حول ولا قوة، ستفعل أي شيء مقابل المساعدة. هناك كنز أبتغيه، الصندوق السحري، أجل الراديو لا غيره، يريده لينام سباته على صوته. لا تمتلك آيا واحدا، لكن الهاتف سيفي بالغرض منحته مراده بعد قرون طوال. بعيدا وعودة للمنافسة، لن يكون الصعود للأعلى سهلا، الممرات والمصاعد مفخخة تماما. طبعا أي غلطة بكشف أحدهم سيحتجز ويطلق في مكانه ماء لزجا سام. المشكلة أنهما سعداء بذلك. سمح لهم نيكولاي بأخذ غرض واحد من على الطاولة. اختار فيودور بطاقة البوابة لفتح المخرج الرئيسي، لكن ماذا عن دازاي؟ خرج من الصندوق واختار سيجما. لقد صدم الجميع، وسيجما سيجن من أفعاله. أما على جهة المطار فوصل مصاصو الدماء لآيا. ما العمل؟ وصل كينجي للنجدة، لكن دخل شخص غريب للسجن وأباد الحراس عن بكرة أبيهم. نعم، تشويا لا غيره، تحت أمرة فيودور. الحرارة تتصاعد لأن تيتشو كذلك الأمر ود اللعب مع كينجي. أتسوشي بالساحة على جهة مقابلة، هدفه إيجاد آيا أيضا، لكن مع الأسف تم خداعه وأمسكت به تيروكو. تيتشو يبحث عن جونو، لسوء الحظ يظن أن الوكالة نالت منه. انقض عليه ليظهر أتسوشي مقطعا مصورا لتاتشيهارا. الوكالة بريئة، ستساعد تيروكو الوكالة بشرط اللقاء مع العقل المدبر للخطة رامبو، لكن صاحب القوة الغاشمة تم الإطاحة به أرضا. وقع أتسوشي ضحية غدر أيضا. ما إن سمع كينجي أمر خطفه تحول لشخص آخر، وحش بقوة مرعبة. عودة للقاء الأول لأتسوشي بالوكالة، هناك قاعدة يعرفها الجميع: لا تغضب كينجي أبدا. لكم تتخيل مقدار قوة شخص أزاح عاصفة بيديه العاريتين. لديه قوة الطبيعة الأم، وهو مستمر بمسح الأرض بتيتشو. فقد الأمل، هيا اقتلني. ابتسم الحظ له وعاد كينجي لرشده. دعنا نبحث عن جونو سويا، بالطبع بعد الاستيقاظ من هول النزال. عودة للسجن، دازاي لن يخرج من هنا قبل أن يقتل فيودور. لقد حبس بأحد الممرات، وبطبيعة الأمر المكان برمته مصنوع لمقاومة الموهوبين. انفجر قفل الباب، ودازاي يفتح باب غرفة المراقبة. دخلا وانصدم سيجما من منظر الجنود المهزومين. كيف فعلتها؟ لقد أوقفت الوقت. استعان بموهوبة محتجزة، لصة ماهرة لديها الاستطاعة تجميد الوقت لبضع ثوان. اتفق مع أنجو باستخدام قدرتها كل صباح مقابل تخفيف عقوبتها. لا أحد يشعر بإيقاف الوقت، لكن دازاي يمكنه الحركة بفضل قدرة الإلغاء خاصته. دازاي النابغة تسلل وغير الرموز السرية ونال من الحراس. الأهم وصول فيودور وتشويا لحافة الهلاك. آيا وبرام بأمان الآن لتسأل آيا عن السيف بداخله. بالواقع إنه معدن خاص من موهوب تحول له. قدرة السيف تسمح لمن لديه الختم بيده التحكم ببرام رغما عنه. انتهى الحديث، فقد وصل أكو تاغاوا من خلفهم. على الجهة المقابلة وصل فوكوزاوا مع رامبو. أمامه أوتشي مع أتباعه المهددين بالموت. انقض على رامبو دون تردد وضمه للرهائن. تيروكو الآن مع أتسوشي. المختلف أفصحها عن معرفتها بكل ما يجري، لكن هذا لا يعني استطاعتهما الخروج لقائد كلاب الصيد. اندلع القتال معه ومع قائد كلاب الأدب، لكن الكفة تميل لصالحه. عادت بهم الذكرى للقاء الأول، ومن بعده الوداع الأخير. لم يرغب فوكوزاوا الانضمام لفوكوتشي بأرض المعارك لتفترق الدروب من بعدها. فوكوزاوا عاجز عن الحركة، والتهديد مستمر لفتح النظام الواحد. تعرض لإصابة بالغة وخرج أتسوشي برغبة تيروكو. على جانب دازاي أفصح عن سبب اختيار سيجما. هدفه قتل فيودور، وجعل سيجما يقرأ خططه المستقبلية من ذكرياته. خرجت الخطة عن السكة، نجا فيودور من الماء وقتل الموهوبة. انقلبت الطاولة على دازاي وحان دوره للموت. استيقظت آيا لتجد نفسها على برج عال. جلبهم أكو تاغاوا لصنع طعم لكلاب الأدب. فيودور لم يكتفي بالماء، بل لسوء الحظ جدران المصعد مطلية بالوقود ولم يتردد في الإشعال. انطفأت النار واندفع سيجما لأخذ نفس. هورا، فأن تنفس فسيستنشق ثاني أكسيد الكربون ويقتل. أمسك دازاي مسدس سيجما وأطلق على المفتاح الرقمي. المعجزة، فتح المصعد، لكن المرحلة التالية من الحماية إسقاطه للأسفل. فضل دازاي أن يبقى فيه وألقى سيجما للخارج. الأمر متروك لك.
خرج ومشى ليجد ورقة مكتوبا بها بالروسي: ليس مهما الآن، فقد وقع أتسوشي ضحية فخ أكوتاغاوا. وصل سيجما لغرفة التحكم، سيقتل فيودور وينفذ الخطة. أظهر له الورقة وجن جنون فيودور. الآخر مستمر بالمقاومة، أمسك بيده لكن ربطه أكوتاغاوا بالهواء. استمر ومزق أطرافه بدون رحمة. ادعى فيودور انفصام الشخصية ونال من سيجما بفضل غبائه. أطلق النظام الواحد وفيودور يقترح على سيجما قراءة ذكرياته الآن. لن تقف أي متفرجة. وجد الطاولة وستسحب السيف من برام. أمسك سيجما به ورأى ضوءا غريبا ومجهولا ليقع ضحية قدرة فيودور المجهولة. تكبد دازاي إصابة بالغة من ارتطام المصعد. تشويا أمامه وما تردد بالإطلاق عليه. وضع المسدس برأسه. تشويا استيقظ. لا، حشيت رصاصة برأسه. لقد أردي دازاي قتيلا. فتح النظام الواحد وأمرت كل الجنود بالإبادة. ربطت آيا برام بطاولة وأسقطتها، لكن مع الأسف لم يكن الوزن كافيا لاقتلاع السيف. لا يعقل أن تكون النهاية هكذا. قفزت دون تردد على الطاولة واقتلع السيف. تحرك القائد لقتل فوكوتشي، طعنه لكن فشل بقتله. لا، خطته خطف السيف وانتزاع النظام الواحد. إلى كل الوحدات أوقفوا الهجوم. خرج فيودور من السجن واستلم الترياق. لن يستطيع قيادة المروحية بسبب إصابة يده من انفجار المفتاح. سيقودها مصاص دماء. لقد غدره وطعنه. لم ينتهي أمر دازاي بعد. بعيدا عدد السيطرة لبرام والتحكم بأتباعه. سيكون فارس آيا لا غيرها. بنفس لحظة طعن فيودور تكلم رامبو وأقنعه بخطة دازاي. لكن تلقيت رصاصة برأسك. تشويا لم يكن مصاص دماء من الأساس. استعمل قدرته وقلل ضرر الرصاصة. حتى إصابة يدك بانفجار المفتاح لقد خططت لها. طارت المروحية وانفجرت لينتهي أمر فيودور معها. عودة للقادة، فدار قتال آخر وتم شطر صدر فوكوتشي. أظهر رواية بو وسحب للداخل. اكتشف فوكوزاوا نوايا صديقه. هدفك الحقيقي تخليص العالم من الحرب. وصلته نبوءة من 36 سنة بالماضي. اليوم ستندلع حربا عالمية نتيجة لنزاع دولي. سيموت إثر ذلك 4 مليار شخص. لم تخرج سوى يد فيودور من الانفجار. نية فوكوتشي توحيد البشرية. أمر مستحيل. لا يمكنك التوحيد بمئات الدول بين ليلة وضحاها. أنت مخطئ. أنت وحدت جيوش العالم بقيادة النظام الواحد. بذلك سيتم تعديل الواقع وستكمل الصفحة مهمتها. بذلك ستنتهي الحرب إلى الأبد. لكن يا فوكوتشي، حرب الإنسان مع نفسه لن تنتهي. أتعلم لما استجاب النظام الواحد لك يا فوكوزاوا؟ اقتلني وكن البطل الذي يردع الهجوم الإرهابي. اختر حياتي أم الوكالة. خرج من الرواية ورفع فوكوزاوا سيفه. لم يستطع التلويح به أمام صديقه. فعلتها تيروكو من الخلف وطعنته. فعلتها وأعطت السيف لفوكوزاوا. ترك الأخوين أمام شريط الذكريات. شريط ابتل بدموع المحبة والوفاء. لهنا تنتهي أحداث الموسم الخامس والحلقة الأخيرة منه. لحسن الحظ ظهرت أحداث مدمرة للموسم القادم. شخص متحول وعلى ما يبدو أنه فوكوزاوا لا غيره. لكن لسوء الحظ المانجا وصلت مع أحداث الأنمي. هذا يعني أننا سنودع كلاب الأدب الشاردة للقاء آخر بعد 2 على الأقل. لكن أنا لن أودعكم إلا للفيديو القادم. شكرا على طيب المتابعة وإلى لقاء آخر قريب.